النوبة في عهد سعيد. هذه الكاسات اللي مديتها لطفي بوشناق باش حفظ النوبه، نمدح الكتاب. نمدح الكتاب. هي فهو عمل منها هي منذ نجيب المدحه المنسيه بيت سلطان صيغة من انا مديتها له، حفظ عليه، حفظ بالطريقة هذيك، هو خاطر جات مزروبه. وقتها انت سببها عام 90. عام 90 والنوبه 91. قسمت بالله والقران قبلني، انا مديتها لطفي بوشناق. هذه قلت له لطفي خذها، اسمعها، غنها، احفظ اللي احفظ، يعطيه الصحه. هكا مانيش هذه هي مع اوديفون عام 90 عملت توفيق الدعم معايا، عبد الرزاق ليل وحمادي الترهوني يعرف التاريخ ويعرف النوب بالكدا. حافظ النوب الكل. مجموعه قبل ما كنا نخدموا النوب ولا غالي دينا كل مجموعه، وهذا المزاودي اللي يعزف معنا على الخيله وعلى بيا جميل، المزاودي يعزف معنا. كي يحاسب معنا. يحاسب معنا، صحيح، فهمت. هذه هي كانت مستحفظ عليها توا. هذه الكاسيت اللي حفظ عليها لطفي بوشناق. يا ماني ولايده. نمدح لنطا والجدوني بالجهينة عليا الحطة والشيخ بابا عبد الله بحر السلطان بين أحسن وفي الخير. فكرة كرتاج. كرتاج يفكرني ببرج حاجات يا حسرة 91 نوبة، النوبة هذيك هي اللي توا بصمتها موجودة توا عام 2021 والتوا تاريخ عملنا صارية قاعدة تاريخ. تتفكروا العرض هذاك؟ شو نتفكروا عرض كبير برشا. 12 جويلية. الجمهور اي. 12 جويلية 91. 91 الجمهور لا استخدم. حضرت فيه برشا شخصيات سياسية. كل من برشا بلايص. حتى فريدريك ميتيرون حضر معاه. اي خو فرانسوا ميتيرون. سفارات في تونس والكل. عرض كان قوي برشا. عرض كبير قاعد تاريخ لتوا. بخلاف 91 شاركت 95 من قمرة في جمعة واحدة زوز عروض كرتاج. 98 شاركت في محيط الخليج مع خويا لطفي بوشناق، انا وعبد الرزاق لي والله يرحمه هذه تطو الله يرحمهم الزوز. 2000 شاركت مع انا وسمير رصيف ومعنا اسمه عبد اللطيف الغزي. 2004 مع زياد غيرسة زاد كرتاج. 2008 مع صالح فرزيت ونومان الغشام. هذاك اخر عرض نتاع 91 برشا فنانين ظلموا فيه ما شاركوش فيه. محمد الروج. هو انا بالنسبة لهادي قال لي كلم الناس كل. محمد النوري. محمد جاء في البروفه. طاهر بابوش هذا كان غايب. طاهر غايب علاش؟ خاطر مخو برشا البخات يخدم معانا ومخو البخات على هذيك ما جاش، ما هكا جا معايا في الزينيت فرنسا طاهر معايا. العرض الاولاني اللي كان باش يصير نتاع كرتاج 91 كان باش يتسمى سهرة الفن الشعبي في كرتاج. الهادي حبوبه هو اللي عرف سمير العقربي وفضل الجزيري في البيرو نتاعو، يتمشاو يعني جات الفكرة واتفقوا على اسم النوبة. صحيح اللمة هذيك صعيب شكون مشي اللمة راهم بالسيف. انت بالسوريه البيضاء. والله هاو عندي مفاجاة تو مش تشوف السورية مازالت عندي تو، احنا تو في 2021 معناها 30 سنة. بعد 30 سنة. 30 سنة باش نلبسها لك تو ونشد لك الدربوك ودوبلاش كرتاج تو فارغ. اما نحس نتالم خاطر العرض نتاع النوبة normalement يقعد حتى لتوا، يقعد وندرنا به العالم. خسارة تراث. مو حاجة روعه تقعد الناس كل تشكر النوبة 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 النوبة. ورينا السورية اللي عملت بها العرض 12 جويلية 91. بعد 90 بعد 30 سنة هذه السورية. هذه خدمت بها في النوبة 91 كرتاج. حسن نستحفظ عليه. يا خويا راهي عرضي الاخر مو نصاحب ولا حاجة. ذكريات قاعد من الجهة اللي على اليسار. على اليسار غادي قايد فهمت، هم يتبعوني بعد ربكين يتبعوني. الحمد لله رب العالمين. تاريخ كبير مسرح كرتاج خويا، راهو مش باسم اسمه اسم كبير مش بالسهل. معي دربوكه زاد سي عامر. دربوكه باش يقولوه. ما نقول شنو نفكروا الذنوبه. كملي في ايامات البرايف. ريت سمعت لكم من عند ربي. الجمالية. وش اللي بدك عليا يا عبد الجبار. بيك يا اخوي عبد الرزاق الغالي، عايشك يا اخوي. احنا نحبوك كشخص، خلينا من الفن من الواحد كشخص، معناها انسان طيب وباهي. خويا اسمعني، الانسان راهو يعيش ساعتين، ساعتين ونص، راهو فنان، راهو sur scène، في فرح، في عرس، في مهرجان، اما يعيش عبد عادي، يعيش انسان بطبيعته مع الناس الكل، فهمتي؟ يرحم والديك، يرحم والديك. احنا ولاد حي شعبي، تربيته واخلاقه مع الناس. يرحم والديك. والدنيا هذه ما حتى حد تخلي كان سمعتك نظيفة وكا، لا فلوس ولا ملك ولا حتى شيء، حكاية فارغة كل. يرحم والديك. الحمد لله يا رب، كل حد يكتب مكتوب له الدنيا هذه. ان شاء الله. وعفان ديما واحد يقول الحمد لله يا رب، الحمد لله، الحمد لله على صحة الدم وعلى صحة، الحمد لله يا رب، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ربي ان شاء الله يعطينا رضيت والدينا ذيك البير فايدة راس المال، فهمت؟ يرحم هي كله حكايات فارغة هذا كله. يرحم والديك. الحمد لله الوالدين راضيين علينا، الحمد لله. ربي لك الحمد. الله يرحم زوجة خونا عملنا برشا انتاج مع بعض وشيخنا مع بعضنا، الله يرحمه ويرحم جميع المؤمنين. هذيك الدنيا، يوم ليك يوم عليك، مش كل يوم معاك. منجي بن عمار. خويا عادل، عايش خويا، مرحبا بك يا عادل. هذاك حل الدنيا خويا منجي. خويا عادل، ريت الدنيا تو احنا درنا، مشينا كرتاج ومشينا لافيات ومشينا بابا قويس ومشينا درنا وخدمنا ودربكنا ودرنا العالم، زينيت والنوبه وكندا وفرنسا. هما اعز حبايبي، اعز اصحابي اللي عاشرتهم ايام الصغرى وخلطتهم، اللي هذه تتو الله يرحمه جلاسي وعبد الرزاق لي، وانا كنا في الخبر نتاعو، هذوما من اعز حبايبي في النوبة، في العروسات وفي الخدمة، وكلنا ما نتفرقوش. ربي يرحمه. مستر العالم مع السياحة، سواء مع الفنانين كل، انا وتتو وقلي ومع بعضنا كنا ديما متعاشرين، خدمنا مع بعضنا في زينيت، في فرنسا، في تونس، ديما مع بعضنا. هذيك الدنيا هاك تشوف فيها كما خال عبد الرزاق الله يرحمه، لابد على حفره جهة تتو هوني عبد الرزاق بجنب بعضهم، شو الدنيا. ربي يرحمه. احنا خدمنا الفن الشعبي من الصغر والحمد لله رب العالمين، التاريخ تاع 45 سنة، وبارك الله في اللي قال الكلمة في خوك المنجي بن عمار. ونشكرك انت راك خويا عادل ويرحم والديك كي هبطت لنا خويا، خلي الناس كل تشوف التاريخ وشوف شنو اللي وقع الفن الشعبي وشنو اللي عملنا فيه وخدمنا فيه، والله يرحمهم. ربي يرحمهم. يعيشك، وشكرا خويا عادل. الله يخليك. المنجي بن عمار 2021.